السلامة، ان شاء الله تكونوا بخير. على بالي في شيشتكم بالحلويات، تستاهلوا كل الخير ان شاء الله. الله يجعل ايامكم كلها حلوة. دونك البنات راح نشارك معكم اليوم العرايش الكعكات والتشارك المسكر. وش نقول لكم على الطراوات تاعهم، يجوا يذوبوا ذوبان. وان شاء الله انا رايحين نديروهم بعجينه واحده واللي هي العجينه السحريه. وان شاء الله راح نزيد نشارك معاكم واحد الطليه صدقا يا البنات الا جربتوها جامي تستغناو عليها. الحاجه المليحه فيها انها ما تنشفش، تقعد طريه وزيد يشد مده طويله. دونك على بالي بلي هاد الوصفه راح تساعدكم بزاف. انا شوفوا هنايا الكاطو تاعي كان مازال ما نشفش معايا هكذاك ودرتو في الكيسات. دونك نتوما خلوه ينشف مليح باش تفرسوه، انا غير باش نشارك معاكم. دونك بنات اللي راهي حابه تتعلم هاد النوع من الحلويات نقول لك هاد لا فيديو ليك باسكو صح راكي رايحه تنجحي فيهم. تبعي معايا المقادير، تبعي معايا الاسرار، وان شاء الله راح تولي من المحترفات في هاد لي غاتو. دونك شوفوا لي جمال هاد الحبه تاع العرايش، انا مانيش نقدر نمس فيها باسكو مازالها طريه الطليه ديالها. دونك شوفوا هنا غير رحت نمسها حسيتها مازالها تلاصق ناحيه يديا. دونك نعاود نرجعها لبلاصتها ونشوفوا طريقة التحضير ومقادير الوصفة. في الجفنة نحط كيلة تاع السمن يكون بارد. انا البنات الكيلة تاعي في الحلويات توجور نستعمل هاد البول تاع الشوربة، سينو نتوما اي كيلة تكون عندكم كملوا بها. عندي هنا ايضا كيلة تاع الزيت، وعندي ايضا كيلة ما بين ماء الزهر والحليب. دونك نديرو نص نص حتى نتحصلوا على كيلة كاملة. هكذا راح تولي عندنا واحد لاباط ماجيكيه البنات. وش نقول لكم، الطراوه تاعها ما تلقاوهاش في عجينه واحده اخرى. زدت 2 ملاعق كبار تاع السكر رطب، من بعد نجيب بغا ونبدا نخلط في هذوك المكونات حتى نتحصل على خليط يكون كريمي، يكون شبه الزبده. دونك حتى نشوفوه ولا بهذا القوام باش نحبسه. كي تشوفوه البنات ولا لكم كيما الكريمه ولا لكم كيما الزبده اللي تكون بحراره الغرفه، راح نحبسو ونديرو لافارين هنا ما نعطيها لكمش بالكيل. لافارين نحطوها حتى نتحصلوا على بات تكون ماشي هذيك لابات اللي يابسه وماشي هذيك لابات اللي تكون طريه وتتلاصق. دونك نقعدوا نطموا فيها حتى نتحصلوا على هذا القوام. راح نشاركوا معكم باش تشوفوا لابات تاعنا. شوفوا البنات لاباط تاعي راهي طريه بصح ما تتلاصقش. دونك واش ندير هنا، راح نوزن الكريات ديالي باش نخدموا بهم العرايش الكعكات والتشارك. الا حبيتوهم كبار ديروهم 45 غرام، الا حبيتوهم متوسطين ديروهم 40 غرام، والا حبيتوهم صغار تقدروا ديروهم حتى 35 غرام. وانتوما لكم الاختيار، كل وحده كيفاش تحب هاد الحلوه التقليديه تاعها تكون. دونك بعد ما كملتهم انا غطيتهم بالبابي فيلم وحطيتهم بجه، لازم يريحوا باش نخدموا الحلوه ديالنا. وليت هنا الريسيبيون راح ندير فيه 3 كيلات تاع لوز يكون مرحي مليح، ندير عليهم كيلة غير ربع تاع السكر، نزيد عليهم ملعقه كبيره تاع لافاني ونخلط الكل. من بعد نجيب ماء الزهر، ضروري نخدموا الحشو ديالنا بماء الزهر. نبدا نضيف فيه غير بكميه قليله وميمتون راني نعجن فيه هكذا باش ما يغلبنيش ماء الزهر والحشو تاعي ما يجينيش مايه. دونك نضيف غير بشويه ومنها راني نعجن حتى نلقى الحشو ديالي طم روحو وماشي هذاك الحشو اللي يجينا فيه الماء. دونك غير تشوفوه طم روحو ولا لكم على شكل عجينه راكو رايحين تحبسوا. شوفوا البنات هنا اني رايحه نشكلوا، انا عيني ميزاني، سينو نتوما ديروه 15 غرام. ولا درتوا لاباط ديالكم يعني قل من 45 غرام تقدروا تنقصوا في الحشو. فوالا خليتهم يريحوا البنات مليح مده 5 ساعات هكذاك وليت نخدم معاكم. اول حاجه راح نخدمها هي العرايش. شوفوا انايا العرايش نلعب بهم لعب. دونك نتوما اللي ما تعرف لهمش معليش، المره الاولى راح تجيك صعيبه شويه، المره الثانيه راح تبداي تسلكيها، والمره الثالثه راح تخرج لك بسم الله ما شاء الله. بعد ما حليت لاباط ديالي بديت نخدم اللوز كيما شفتوا نورمالمون الصوره راهي تعبر. من بعد نبدا نغلق في لاباط
وكل ما نغلق جهة راني رايحة نخرج لها كامل هذاك الهواء. منها هنا راني نخرج في الهواء ومنها راني نخدم في العرايش ديالي. شوفوا اني سييت نقرب لكم مليح التصوير هكذا باش يكون لكم مفهوم. دونك هنا نبدا نقلب في العرايش ديالي بهذه الطريقه، نقلب الاولى من بعد الدوزيام والتروازيام غير بالاصابع، وراح تخرج معاكم حبه عرايش. الله الله، حنعاود معاكم واحده اخرى للاستفاده كامل، راح ندير معاكم زوج هكذايا باش تستفادوا. دونك هنايا نحلو لاباطي ديالنا مدوره، نجيب اللوز ديالي نقسم الجهه الكبيره نحطها من الفوق هكذايا بالطول، والجهه الصغيره ايضا نزيد نديرها حربوش طوليا نحطو تحتها في الوسط، نحط عليها العجينه، نسي نخرج كامل هذاك الهواء، نزيد هذه الجهه ايضا نخرج لها كامل الهواء ومنها راني نضغط بالاصابع، وفي الاخير الجهه الثالثه. من بعد هكذا رانا نخدموا فيها ونخرجوا لها كامل هذاك الهواء اللي راهو لداخل، ونبداو نقلبوا فيها بهذه الطريقه. البنات نورمالمون الصوره راهي تعبر، دونك نتمنى انه تكون مفهومه، بس قد ما نفهمكم انا بالكلام ماكوش رايحين تفهموا كيما كي تشوفوا. فوالا جيسبر يا البنات تكونوا فهمتوا. شوفوا لي هنايا كيفاش نسيي هذوك الاطراف كامل ندورهم ما شاء الله. دونك يا البنات الى تبعتوا لي هذه الطريقه راح تنجحوا فيها 100%. دونك هنا نجيب بات واحده اخرى ونروحوا نخدموا كيف تشارك على بالي وراح يسهل لكم بزاف. دونك كيفاش نديرو نحلوا لاباط ديالنا مدوره بهذه الطريقه كيما حلينا تاع العرايش، وشنو هذه نحلوها شويه كبيره عليها. فوالا من بعد نجيب الحشو ديالي نخدموا براحه اليد، نحلوها كحربوش طوليا نحطو في الطرف ونجيب نغلق عليه، وبيان سو قبل ما نبدا نرولي نخرج كامل هذاك الهواء، وفي الاطراف البنات هكايا نبداو نغلقوا فيه بهذه الطريقه، نخرجوا الهواء من الوسط ونجيو حتى للاطراف. من بعد نبداو نخدموا في الحربوش ديالنا بهذه الطريقه، نسيو نرققوهم البنات في الاطراف، وفي الوسط نخلوها عريضه ونخلوها هكذاك بومبي. فوالا وبهذه الطريقه راح نشكلوه على شكل هلال يجيكم كيما يحب الخاطر. الى تحبي هلال مغلوق نتيا سي قربيهم لبعضهم، ولا تحبيه محلول حليهم. دونك لكي الاختيار، كل وحده كيفاش تحب التشارك ديالها يكون. عاودت معكم هنا حبه واحده اخرى باش تستفادوا. دونك نحل العجينه تاعي هكايا مدوره، نحط الحربوش ديالي نحلو براحه اليد كيف نسيي نخليه عريض في الوسط، وفي الاطراف نديرو رقيق. هنا كل ما نغلق نخرج الهواء ونزيد نرقق في الاطراف حتى نلحق للاخر. دونك هكا نغلقو مليح، من بعد نبدا نخدم فيه على شكل حربوش كيما قلت لكم توجور في الوسط يجي بومبي وفي الاطراف يجينا رقيق. وهكذا البنات تحصلت على تراك على شكل هلال، المنظر تاعو جاني الله. دونك دوكا نشارك معكم الكعكات ايضا راح يجوكم بزاف سهلين. برك شنو انا نحب العرايش الكعكات نحلوهم كاري ونبداو نسويو فيه بيدينا. نجيب الحربوش ديالي اللي حليته هكذا بالطول نحطه في الطرف ونبدا نغلق كيف البنات كيما تشارك. كل ما ندورو نخرجوا الهواء وشنو في الاطراف ما نغلقوش عليهم، نخلوهم هكذاك محلولين، نحلوه كامل كيف هنا في الاطراف جهه نغلقوها مليح وجهه نحلوها بصبعنا هكذا باش هذيك الجهه المغلوقه ندخلوها في الجهه المفتوحه، ونروحوا نساويهم ونتحصلوا على كعكه الله. دونك شوفوا لي الطريقه تاعها سهله، وعلى بالي ايضا نتوما رايحه تسهل عليكم. دونك نعاود معكم حبه واحده اخرى ونروحوا نشوفوا الطليه تاعنا هكذا باش ما نطولوش. دونك نحلوا الحربوش تاعنا نحطوه في الطرف ونبداو نغلقوا. دائما نقول لكم نخرجوا الهواء، ما نغلقوش بلا ما نخرجوا الهواء، توجور الاطراف يقعدوا محلولين. من بعد نخدموا الحربوش تاعنا بالطول اللي رانا حابينه، ونروحوا لهاد زوج اطراف، جهه نغلقوها وجهه نزيدوا نحلوها مليح
مليح بصبعنا هذاك الصغير. نجيبوا الجهه المغلوقه ندخلوها في هذيك الجهه المحلوله وهكذا راح تتحصلوا على كعكه. دونك ما كاش شرح اسهل من هذا اللي قدرت نوصله لكم. ميم سوا البنات هنا راهي تعبر لكم، نتمنى برك تكونوا استفدتوا. دونك شوفوا لي البنات بعد ما كملت هنا كنت درت العرايش، درت التشارك ودرت الكعكات. هنا اني رايحه نطقبهم كامل بالكردون هكا باش نخرج لهم هذاك الهواء، وقبل ما نطيبهم نخليهم من 5 ساعات حتى ليله كامله هكذا باش تتحصلوا عليهم بالشكل اللي حطيتوهم. دونك شوفوا لي هنايا العرايش تاعي والتشارك والكعكات بعد ما طابوا كيما حطيتهم في السنيوه كيما قعدوا معايا وانا نحبهم ومحمرين الله الله. دونك البنات نتوما طيبوهم كيما تحبوا، ما تخلوهمش برك خضوره، مي تقدروا تخلوهم بيوضه طيبوهم على نار قليله، كل واحد كيفاش يحب. هنا جيت نسكر معكم. اول شيء انا حنديروه هو التشارك المسكر، مادام عندنا التشارك دونك نسبقوا فيه باش هذاك السكر اللي يقعد لنا انا رايحين نربحوه في الطليه. دونك واش نديرو، جبت هنايا ماء الزهر دخلت فيه حبه التشارك، تم نخرجوها ما نخلوهاش تطول، نمسحها بالبابي نحي لها كامل هذاك الماء الزائد. شوفوا لي البنات هنا كيفاش تكسرت معايا، لو كان ما تحضروش عليه او رايح يتكسر لكم كامل. دونك يجيكم بسم الله ما شاء الله الخفه تاعو والطراوه والبنه ما نحكي لكمش عليها. فوالا انا كنت في الريسيبيون سبقت قبل السكر تاعكم البنات من المستحسن انكم تغربلوه. انا السكر تاعي راهو جديد وراهو خفيف دونك ماهوش مبركس، على بها ضفتو ديريكتومون. انايا قلت لكم كنت سبقت السكر من تحت، حطيت التشارك ديالي ومن الفوق راح نزيد نحط عليهم سكر غلاس. كيف راح نكمل كامل التشارك اللي عندي بهذه الطريقه حتى نكمل. نقعد نضيف في التشارك ديالي في المزهر من بعد في السكر ونزيد نضيف له سكر من الفوق ونغلق عليه مليح غير بالعقل، نضغطو هكا ضغط خفيف نخلوه مده 10 دقائق ونوليو له. دونك الا قدرتوا تخلوه 4 ساعات خلوه، سينو 10 دقائق تكفي. انايا الا حبيتوا التشارك تاعكم يخرج لكم فيني لبسوا ليكم هكا او راح يسهل عليكم، سورتو لي ما تحملش السكر ولا لا مايزينا. دونك ننصحها انها دير ليكم. دونك هنا خرجت التشارك ديالي رفدته غير بالعقل وبديت نحن عليه كيما راكم تشوفوا الحنانه راهي طايحه هنايا. دونك قد ما تحني عليه راه رايح ينجح معاك. اقعدي نقصي له في هذاك السكر الزائد بالاصابع غير بالعقل. هنا البنات توجور نوري لكم الحاجه 2 مرات باش تستفادوا منها. راني نحيلو في هذاك السكر وجهه اللي نشوف طار لها بزاف نعاود نرفد شويه تاع السكر ونضيفه لها ونضغط عليه براحه اليد هكا حتى يوجد معايا التشارك. نسي نقص له السكر الزائد قد ما نقدر، بس في الاخير انا رايحين نعطي له لمسه ورشه خفيفه تاع سكر غلاس اللي رايحه تعطي له منظر شباب وما يخرج لنا متحوف. دونك بهذه الرشه راح تفيني لكم التشارك ديالكم، وفي الاخير راح ندير عليه شويه بغيان تاع الكاتو هكذا باش يجينا يلمع الله الله. وهكا كنت تحصلت على تشارك مسكر ما عندي ما نقول لكم عليه. انا عشقي البنات تشارك مسكر نحبه بزاف، سورتو كي يكون جديد. وبهذه الوصفه راح يقعد لكم جديد مده طويله. دوكا نروحوا نديروا طليه ماجيك. واش نحتاجوا فيها، جيبوا بول قبل باش نخدموا السوائل. عندنا هنايا كيله صغيره درت فيها كيله صغيره تاع ماء زهر، كيله صغيره تاع الزيت، ونص كيلة صغيرة تاع الليمون لا عصير الليمون. من بعد نخلط كامل هاد المكونات. نجيبوا الريسيبيون تاعنا اللي فيه سكر غلاس. انا هنا البنات استعملت كيلو، من بعد زدت شويه. دونك راح ندير عليه لون ابيض، ملون ابيض سبيسيال البنات للحلويات. نضيف واحد الملعقه كبيره. من بعد نبدا نضيف هادوك السوائل ونخدم في الطليه ديالي. هنا الطليه تاعكم البنات راكم رايحين تعجنوها، الا راكم حابين تنجحوا في الطليه ابداو تعجنوها، ضيفوا كميه قليله من هادوك السوائل وميم طون راكم تعجنوا. كل ما تضيفوا شويه اقعدوا تعجنوا حتى
هكذا تتحصلوا على قوام تاع الطليه يكون ماشي هذاك الخفيف اللي غير تحطيه فوق الكاطو تاعك ورايح يسيح كامل، وماشي هذاك الثقيل اللي رايح يرفد لك كامل الطليه تاعك في الكاطو. ونشوفوا هنا كي درتها في يدي لقيتها بزاف مازالها ثقيله، لقيتها يعني طيح بصح مازالها ثقيله. دونك زدت لها شويه من هذاك السائل وهكا تحصلت على طليه الله الله. شوفوا كي حطيتها في يديا يديا ولا صبعتيا مامش يبانوا شفافين. دونك هنا تعرفوا باللي الطليه تاعكم راهي ناجحه، ماشي شفافه يعني ماهيش رايحه تبين لكم الكاطو ديالكم، وماشي ثقيله هكا ماهيش رايحه ترفدو كامل. فوالا نورمالمون برك تكونوا فهمتوني. والله البنات راكم كيما خياتي ونحب نمد لكم لي زاستيس من قلبي. دونك هكذايا باش تفهموا وتقدروا تجربوا اي حاجه اعطيتها لكم. هنا اول حاجه طليتها هي الكعكات. توجور البنات كيما راكم تشوفوا هذه هي طريقه الكلاصاج ديالي، تجيني سهله ميم تعطيني الحبه تاع الكاطو تكون فيني. دونك تقدروا تستعملوا الموس. في الاول انا جبت هذيك لا غاكليت مي ومن بعد وليت نخدم غير بزوج مواس، نحط الكاطو تاعي فوق الموس، نحط فوقها كامل هذيك الطليه ونبدا نخدم فيهم بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش راني نلعب بهذوك المواس، نبدا نحي من الواحد ونقص كامل هذيك الطليه اللي حبطت ونحطهم هكايا فوق هذا البابي فيلم اللي يساعدكم في الخدمه هكذا باش في الاخير ما تقعديش تنقي فوق لو بلون دو طرافاي ديالك. حطيت عليهم انايا هاد لافلور وانتوما البنات زينوا كيما تحبوا. وهكذا كنت كملت الحلوى ديالي ولا الحلويات ديالي بعجينه وحده. خرجنا 3 لي موديل، خرجنا تشالك المسكر. يا سلام يا سلام المنظر ديالو راهو يشهيتكم في الجنه. مام البنات الطراوه اكدوا لي عليها، جا الطريق اون ديغي راكو تاكلوه في الزبده. مام هذاك السكر يجيكم خفيف كي تدخلوا التشالك ديالكم داخل ماء الزهر وتمسحوه وتحطوه في السكر ديالكم، موش رايح يرفد لكم كميه كبيره تاع السكر وكانيت موش رايح يشربها باش يبس. دونك هكذا راح يجيكم تشارك وعليه الكلام. وحكوا لي على هذوك الكعكات الله الله وهذوك العرايش، وما كاش حاجه بنينه وحاجه شابه ملي تخرجيها من يديك. دونك يا البنات هيا اشطاروا وما تخافوش وتصدموا اي حاجه عجبتكم وحاجه تشهيتوها الصدموا ليها. ما نجحت لكمش هذه المره تنجح لكم المره الجايه. نتمنى انكم تتفاعلوا مع هذا الفيديو باش تلحق لاكبر عدد من الناس كيما استفدتي نتيا تستفاد معك واحده اخرى، وربي يجازيك كل خير. انا حتى لهنا البنات لحق الوقت باش نودعكم، بقى عليا غير نقول لكم نحبكم بزاف، نخليكم في حفظ الرحمن وفي لمسات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.